دكتور انا عندي سني 40 سنه. تمام. وعندي ارتجاع في المريء. وبيجي لي احيانا التهاب في القولون. التهاب في القولون؟ عندي التهابات في القولون يعني. تمام. فبنام بالليل انا بحس بتشخير. بتحس بايه؟ بتحسي بايه اخر حاجه يا استاذ علاء؟ بحس بشخير وانا نايم. بشخير وانت نايم. تمام. ها. اتفضل. الفترة دي قريب يعني مش من بعيد يعني. ما كنتش بشخر الاول يعني. طب عندك اي سؤال تاني يا استاذ علاء؟ انا اللي هسأل. في عندي ابني عنده 9 سنين ووشه يعني قليل خالص. سالت الدكتور قال لي ده ممكن يكون عنده اللحميه وبيشخر برضه وهو نايم. طب الدكتور عايز يسالك على حاجه يا استاذ علاء. اتفضل يا دكتور. انت وزنك زاد في الفتره الاخيره؟ طيب تمام. اوكي، هو احد الاسباب. طب ابنه بقى اللي هو ابنك يفحص لو اللحميه هي السبب في الشخير، وهو ده السبب الاكثر شيوعا سواء اللحميه او اللوستين. زي ما قلنا اللوستين برضه بتقع في ممر هواء، فلازم يتفحص ببساطه، يتكشف عليه، هيتبين السبب سريعا، مش هياخد وقت من الدكتور، هيشخص سريعا ويتم طبعا التعامل مع السبب. احد اسباب احد دوافع استئصال اللوستين هو مش بس الالتهاب المزمن المتكرر اللي تقول عليه الام او الاهل الاسره، هو تضخمها. يعني بفحص الدكتور للمريض لو لقاهم متضخمين وقافلين ممر الهواء وفي المتابعه بيظلوا متضخمين، ده احد اسباب قفله ممر الهواء وقفله التنفس. فده من الدوافع اللي توجب استئصال اللوستين. معاهم بقى لحميه او ما معاهمش، دي اللي بالفحوص هنجيبها او بالكشف نجيبها ونقدر نتخلص منهم الاثنين. يفتح ممر الهواء، الطفل يبقى يتنفس بشكل طبيعي جدا وينام كويس جدا بعد كده. الدكتور جرجس هيجاوب على حضرتك على موضوع استاذ علاء، وهو جاوب على ابن حضرتك. عندك اي سؤال تاني؟ اكيد الخط قطع. وشكرا اتصالك يا استاذ علاء، والف سلامه لحضرتك وعلى ابنك. نرجع تاني استاذ علاء الدكتور، وبيقول لك ان هو من بعد دور برد والكلام ده كله حصل كمان او من هو زاد في الوزن، عشان كده بقى بيشخر دلوقتي، ما كانش بيشخر قبل كده. ده السبب الرئيسي اكتر في الشخير، ان هو زاد في الوزن زي ما احنا قلنا في بدايه الحلقه. الحاجه الثانيه النزلات البرد اللي بياخدها المريض قطعا ليها دور زي ما احنا اتفقنا. اتفقنا الاحتقان والالتهابات كل دي بتورم النسيج الملتهب او المحتقن ده، والنسيج ده موجود في ممر الهواء، فهيخلي ممر الهواء مختل تيار الهواء فيه، وتدفق الهواء ما بيبقاش بذات المثاليه، فيحصل الشخير. يتم التعامل مع السبب، اذا كان في سبب مزمن قاعد في تضخم النسيج دون ونقدر نتخلص منه جراحيا، ده بيحصل بالمنظار الضوئي. عمليات الانف دلوقتي كلها بتتم بالمنظار، سواء حاجز انفي او غضاريف او لحميات. وطالما تم التعامل مع السبب بشكله المثالي او المطلوب، هيتحرر ممر الهواء من الضيق، وبالتالي هيتنفس كويس.